السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في قناة وصفات لجمالك. معاكم زي ما اتعودتم خبير التجميل والاعشاب والتطوير الذاتي والاسري مريم يحيى. ان شاء الله النهارده جايبه لكم معايا وصفه جميله جدا. وصفتنا النهارده للناس اللي عندها كحه، الناس اللي عندها سعال، الكحه الشديده، الكحه الناشفه او الكحه اللي ببلغم. ان شاء الله هتنتهي تماما معاكم. كمان الوصفه بتاعتنا دي لو انتي صوتك يعني بسبب الكحه رايح خالص، مش قادره تتكلمي، بتكحي كحة صعبة، انتي او حد صغير او اطفال صغيرين، ان شاء الله هتلاقوا نتيجة حلوة قوي منها بإذن الله. وصفتنا النهاردة دي من تجربة شخصية. يمكن انا مش عاملة المكونات دي مخصوص عشان الفيديو، لا انا عاملاها لابني. كان بيكح كحة صعبة جدا، كحة ناشفة، وكانت مخليه صوته رايح خالص. فطبعا الموضوع كان صعب جدا عليه. فطبعا انا يعني عملت له الوصفه دي، وصفه جميله جدا، ومن يعني الطب البديل وكمان وصفه طبيعيه جميله وموجوده في كل بيت يعني. عملتها له والحمد لله رب العالمين، من اول يوم اتحسن تحسن شديد جدا. يعني الحمد لله رب العالمين. لو دور زي ده وما عملتلوش كنت الوصفه دي واعتمدت اعتماد كلي على الادويه، كان لازم وضروري ان انا اقعده في البيت ما ودوش المدرسه. بس الحمد لله رب العالمين راح المدرسه وما غابش ولا اي حاجه، وكان في تحسن ملحوظ باذن الله. يعني ان شاء الله خلال بالظبط كده 3 ايام بالكتير، ما كانش قبل كده، الكحه هتبقى يعني هتنتهي تماما. الوصفه بتاعتنا هي عباره عن كوبين. اول كوب زي ما انتم شايفين فيه عسل اسود بالظبط كده، كميات متساويه، يعني ده كان في اكتر من كده. كنت حاطه ربع كوب من عصير الليمون مع ربع كوب من العسل الاسود زي ما انتم شايفين. كنت حاطه هنا ربع كوب من عسل النحل، عسل النحل العادي بتاعنا، مع ربع كوب من عصير الليمون. يبقى عصير ليمون وعسل نحل بكميات متساويه، عصير ليمون وعسل اسود بكميات متساويه. تمام. طريقه بقى الاستخدام هي اللي عليها العامل كله، يعني هي اللي فيها لب الوصفه. طريقة الاستخدام هي عبارة عن انك بتاخدي معلقة من كل منهم، كل من يعني الكوبين بتاخدي معلقة من هنا ومعلقة من هنا، طبعا كل حاجة لوحدها مش بتخلصيهم يعني. بتدي للطفل كل نص ساعة. تمام. يعني طبعا مش هقولك تصحيه وسط نومه وتديله، لا، بس كل نص ساعة في الوقت اللي هو صاحي فيه هديله معلقة من هنا ومعلقة من هنا. كل نص ساعة احسب نص ساعة كمان، وادي معلقة من هنا ومعلقة من هنا، معلقة صغيرة عادي، مش حاجة يعني هتخليه انه يتضايق. اعملي الحكاية دي وهتشوفي فرق كبير قوي قوي ان شاء الله. يعني فعلا هتحسي بالفرق من اول مرة. هتحسي ان هو في البداية صوته مش طالع، مش قادر، بيكح، تعبان، مش قادر يتحرك، لا بدأ يبقى احسن، فكل نص ساعة بيبقى احسن. لان طبعا العسل الطبيعي، العسل الاسود، معروف عنه انه مفيد جدا للكحه. الليمون مضاد حيوي طبيعي، يبقى كانك بتديله جرعه مضاد حيوي كل نص ساعه مثلا، بس حاجه طبيعيه ما فيهاش اعراض جانبيه وما فيهاش اي اضرار. العسل النحل طبعا فيه شفاء، حاجه يعني في منتهى الروعه، كمان بينظف الشعب الهوائيه من البلغم. فهتحسوا بفرق كبير جدا جدا ان شاء الله. هقول تاني بسرعه: ربع كوب من عصير الليمون بيور، على فكره ما تضيفيش عليه ماء خالص، عصير ليمون بس. عليه ربع كوب من عسل النحل، بتخلطيهم بالشكل ده. ربع كوب من عصير الليمون مع العسل الاسود. العسل الاسود هو العسل المستخرج من قصب السكر. تمام. مش عارفة يعني هو موجود عندكم في الدول التانية ولا لأ، بس هو مفيد ومهم، ومش هينفع استبدله زي ما في الوصفات ممكن بقول بداله نضيف دبس التمر، لأ مش هينفع. حاولوا تدوروا عليه، بس اللي مش هيلاقيه للأسف يخليه في العسل النحل ويدي معلقة كبيرة بدل معلقة صغيرة. لكن استبداله صعب بصراحة، مفيش بديل. ان شاء الله تستفيدوا من الوصفة. وكمان بنصحكم بشرب كوب من التليو الدافي محلى بالعسل قبل النوم، بيهدي الصدر جدا. مفيش تليو ونشرب نعناع قبل النوم، لان الحاجات الدافية دي من المهدئات وليها نتائج كويسة ان شاء الله. بإذن الله تستفيدوا من الوصفة، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي يا رب يا رب جميع المرضى يا رب، وإن شاء الله ما يشتكوش وجع ولا يشتكوا أي ألم بإذن الله.
ما تنسوش طبعا زي ما اتعودتم معانا نحط لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس تستفيد منه. وطبعا ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة عشان يوصلكم كل وصفاتنا اول باول. وصفاتنا كلها بسيطة وفي متناول ايد الجميع. شكرا لمروركم الرائع والسلام عليكم.